السلام عليكم اخواتي، مرحبا بكم في قناة وصفات عزيزه بدون غلوتين. غبت عليكم اخواتي، كنت عيانه شوية، الحمد لله. اخواتي كنديكم معايا في جولة ديال الفخار في محل ديال الاخت سعيدة اللي عندها الجديد. انتم كما كتشوفوا معايا في هذا المحل طواجن ديال الفخار، شي حاجة رائعة ديال السلا ديال الفاس. كاين شي حاجة ديال الفاس يعني بالنسبة للمواد ديال الفخار، والفخار ديالها شي حاجة زوينة تبارك الله، يعني من هذوك الخابيات هما ديال الفاس، وتبارك الله عندها شي حاجة زوينة. يعني انا واخده من عندها شحال من حاجة ديال الفخار، يعني كيبقى داك الفخار مده طويلة ما كيطرطقش، ما كيخسرش. الطين ديالها زوين، ما فيه لا رائحة لا والو، يعني حرفيين مضمونين، يعني من ايادي رائعة كيصايبوا لكم هذا الشيء شي حاجة زوينة، وهما صحيين. الفخاره شي حاجة صحية احسن من يعني الاواني الاخرى اللي يعني كنستعملوا. ضروري يكون عندنا الاواني ديال الفخار اللي كنستعملوهم يوميا، يعني للشرب للطهي، شي حاجة اللي غتنفعنا في صحتنا. وعند الاخت سعيدة راه كما قلت لكم، يعني الطين اللي خديتهم من عندها شي حاجة راه كتبقى مده طويلة، راه ما كتخسرش وكتبقى يعني غادي انتم غتجربوا يعني بنفسكم. انا راه عندي شحال من حاجة واخداها من عندها، يعني وباقين عندي. وكما كتشوفوا اخواتي معنا هنا ها هما الطواجن، انا واخده من هذا الشكل، هذا النوع ديال هذا اللي كيقولوا ليه الحماس، واخده عندها وعطيني واحد الشكل ديال واحد الطاجين حتى هو، ها هو اخواتي هذا اللي كنقرب من حداكم حتى هو راه باقي عندي، يعني من العيد الكبير باقي عندي الحمد لله. راه يعني كما قلت لكم الطين ديالها شي حاجة garantie 100%، وغتجربوا اخواتي بانفسكم. ها هو هذا الشكل عندي اخواتي كما قلت لكم، وكيجي رائع. كندي معايا كاع النزهه كما قلت لكم. وها هما اخواتي هادو هو طنجيات، يعني كاينين الفرديات وكاين ديال يعني الا كان الناس كثار. وكما قلت لكم انا خديت منها ان شاء الله اخواتي نشارك معكم فيها شي وصفه ان شاء الله. هذه تاهي يعني تاهي زوينة صحية، تاهي ما فيهاش مادة الرصاص، يعني مصيبة من ايادي حرفية. انا غنوريكم هذاك الشكل اللي خديت. هي قلت طنجيه ديال اللحم، المهم ديال الفرماجي، اش قلتي ليا هكا اللي فردين هكايا اللي بغيتي صحيا، ما فيهمش قلتي لي ديك المادة وتقليدكم عليا ديك المادة ديالاش ديال بدون رصاص، ما فيهمش يعني ال plomb، ما فيهمش المادة الرصاص. انا خديت منهم وحده، انا غنوريكم. هانتوما راه عندها الصغارات الكبارات، يعني فرديين تقدروا تنوعوا الاشكال اللي بغيتو. ها هي اللي خديت انا، زيدي قربيها اليوم. ها هي ديال الشكل اللي خديت انا. اش قلتي لي ما فيهمش المادة ديال الرصاص، يعني ال plomb وريهم من الداخل. ها هي شفتوا، يعني راه على ضمانتها كما الناس اللي كيخدموا هذا الشيء. الاحجام اللي لا تقليدكم عليا صراحة. انا ديت عندها شحال من حاجة، يعني تبارك الله داكشي عندها صحي، الفخار ديالها زوين تبارك الله. وهادو اخواتي هما الخابيات، خديت منهم حتى انا وحده. دابا نشارككم معاكم يعني ديك الشكل اللي خديت. عندها الروبيني، يعني الشكل ديالها رائع لتصفيه الماء من جميع الشوائب، من الكلور، مواد كلشي كاع يعني، وكيبقى الماء ديالكم صحي. ودابا اخواتي غادي نشارك معاكم داكشي يعني اللي تقديت من عندها ديال الفخار. ديت هذا الطاجين السلا، هذا ها هو هذا ديال السلا، هذا هذا هما اللي تقديت عند الاخت سعيدة. طيبي في البوطه، في المزمار، فاش ما بغيتي. هذه هي اللي خدات. ها هي. بغينا لكم échantillon. طنجية. ايوا هذه خابيه ديال ديال الماء. فاس هذه مخيرين هذه. يعني مزيان تصفيو الماء. تينديو. كيصفيو يعني داك الماء ما كيبقاش فيه مادة الكلور. وعليكم السلام. استودعكم اخواتي في الله، والسلام عليكم والى فيديو اخر.